ستدخل في العلبة، لكن أنا لست دامي. ماذا؟ الأزرق! ألو، نعم، من هناك؟ أليسا، إنه نحن، افتحي. حسنا، ادخلوا الدور السادس. نعم، نتذكر. مرحبا، هل كان الطريق مزدحما عندما أتيتم إلى هنا؟ في خلال نصف ساعة تقريبا كنا هنا. يا عم ديما، لقد وجدت هذا المكعب أمام بيتكم. هل ضاع من أحد هنا؟ أردنا إعطاه لحارس العقار ولكننا لم نجده في مكانه. لا عليكم، هيا تفضلوا بالدخول. توقفوا. لا، لقد وجدت مثل هذا المكعب في الحمام لدينا، لكنني لم أهتم بالأمر. أوه يا أليسا، دعك من التفكير في حل لغز هذه المكعبات. الأفضل هيا تفضلوا بالدخول لنشرب الشاي. جينيا، هيا اجلس هنا وأنا الآن سأعد الشاي لنا. هيا. ماذا؟ ومن أين أتى هذا؟ ديما، ماذا بك؟ ماذا رأيت هناك؟ لا عليك، كل شيء على ما يرام. هل تشرب الشاي بالسكر؟ نعم، أضف 4 معالق سكر لو سمحت، وأيضا أضف ليمون إلى الشاي إن وجد. حسنا، سأفعل. يا رفاق، يبدو أنه هناك شيء ما. عن ماذا تتحدث؟ أبي، ماذا حدث؟ المكعبات. ماذا عن المكعبات؟ إنهم في كل مكان. ديما، وماذا يحدث إذا وجدت بعض المكعبات؟ ربما فقدها طفل ما. هذه المكعبات لدينا في كل مكان في المنزل. هيا انظر. وهذا أيضا، وهذا. فقط لا تقل لي أن هذه المكعبات تخص الأصدقاء قزقزة. أنا لست متأكد، ولكن إذا كان الوضع هكذا فلا بد أن هذه الشخصية موجودة لدينا في المنزل. وهذا يعني أنه علينا أن نجد كل هذه المكعبات قبل أن يجدنا هو. أليسا، أحضري المكعب الذي وجدتيه اليوم في الحمام. حسنا. دامير، وأين المكعب الذي وجدناه نحن؟ وضعته بجانب باب الشقة، سأحضره حالا. هيا. هذا هو. حسنا، لنجمع جميع المكعبات هنا ونضعها بجانب بعضها البعض بحذر. هيا بنا. لو الأزرق هنا في البيت علينا فقط أن نختبئ في العلب. هل لديكم علب منها فارغة؟ لدينا واحدة منها في الصالة بالتأكيد. لو هو غير موجود هنا في المطبخ ولا عند مدخل البيت فبالتأكيد هو في الغرفة. علينا الدخول هناك فقط في العلبة. هيا يا رفاق، علينا أن نبحث عن المزيد هنا في الغرفة. أنا متأكد أننا سنجد شيئا ما. هيا. سأبحث تحت الوسادة. بالفعل وجدت واحد. أحسنت يا أبي. أنا أيضا وجدت واحد. حسنا، لقد بحثنا في كل مكان هنا. أعتقد أنه لا يوجد المزيد. أستطيع أنا فقط أو دامك الدخول إلى العلبة. حسنا، أنا مستعد أن أجرب أولا. كن حذرا، إن حدث شيء ما فاقفز في العلبة مباشرة. لا تقلق. حسنا، العلبة موجودة هنا، ولكن الأزرق غير موجود. الأول. وما يكون هذا هناك؟ المكعب الثاني. الأزرق. حسنا، هل وجدت شيء ما؟ وكم وجدت؟ نعم، وجدت مكعبين. أليسا، هذا هو دورك. نعم أعرف. هيا اخرج من العلبة. سأدخل إلى العلبة حتى أختبئ من الأزرق.
كم ينقصنا من المكعبات؟ ينقصنا مكعبين 2. هل وجدت شيئا؟ وجدت فقط 1. كيف 1؟ لابد أن تجدي 2. اللعنة يا أطفال، لقد طلبت منكم كثيرا ألا ترموا ألعابكم هنا. مرحبا، متى أتيتم؟ المكعب! التقطوا! يا رفاق، أحسنتم، لقد نجحنا. أليسا، هيا لنذهب إلى المتنزه. حسنا، هيا بنا، لم نكن هناك منذ فترة طويلة. حسنا، ارتدي ملابسك. حسنا، خلال دقيقتين سأكون جاهزا. أبي، لنذهب إلى الزلاجة لنلعب. مع هذه؟ نعم. أليسا، ولكنها تبدو غريبة الأطوار. هيا لنلعب مع أخرى. لا تقلق، سيكون كل شيء على ما يرام. حسنا، لنذهب. أبي، ماذا يحدث؟ أين نحن؟ يبدو أن الزحليقة المفترسة ابتلعتنا وانتقلنا إلى متنزه غريب الأطوار. أبي، وماذا سنفعل الآن؟ أنا أقترح أن نتمشى في المنطقة لنرى ماذا هنا. حسنا، هيا بنا. يبدو حقا أنه متنزه سحري. حقا. حسنا، لنذهب إلى هناك. حسنا، لنذهب. أليسا، هناك الكثير من البيوت المهجورة هنا. نعم يا أبي، هذا المكان خطير. لنجري. يطاردنا الآن الكائن ذو رأس البيت. أبي، انظر، يوجد هناك سيارة ما. لنجري. أليسا، لا يوجد أحد هنا. أبي، مفتاح السيارة هنا، لنجلس. أوه يا أليسا، لقد هربنا بأعجوبة. أبي، إنه واجي، لنهرب من هنا. لنهرب من هنا، لنهرب من هنا حالا. لنهرب.
أليسا، لنهرب إلى هذا المكان الذي دخلنا منه. هيا بنا. أليسا، هذا هو المكان الأول الذي انتقلنا منه عندما أكلتنا الزحليقة المفترسة. نعم، هيا لنحاول الرجوع. هيا بنا لنحاول الرجوع من هنا. هيا. 1 2 3. لم يتغير شيء. إنهم يقتربون. هيا لنحاول مرة أخرى. 1 2 3. لم يتغير شيء المرة الثانية. اللعنة يا أليسا، إنهم يقتربون منا. لنجرب مرة أخرى. 1 2 3. نعم يا أليسا، لعبنا مع الزحليقة اليوم. نعم يا أبي، هيا بنا لنهرب من هنا. أخبار عاجلة، هرب اليوم من السجن واحدا من أصدقاء قوس قزح الخطرين. ماذا؟ هذا الذي كان ينقصنا حقا. أوه، مرحبا يا أليسا. مرحبا يا أبي. كيف حالك في المدرسة؟ بخير. لنذهب إلى البيت؟ هيا بنا لنذهب. أبي، أطفئ الموسيقى، يتصل بي أحد ما. حسنا، سأفعل. أبي، انظر من يتصل بي. من؟ الوحش الأزرق. ماذا؟ أليسا، عندما كنت أنتظرك أخبره في الراديو أن الوحش الأزرق هرب من السجن. وماذا علينا أن نفعل؟ أجيب عليه. ألو، هل أنت بالأمس من قام بتنزيل التطبيق المحظور من الدارك نت؟ ماذا؟ اللعنة، لقد نزلت هذا التطبيق بالصدفة يا أبي. كنت ألعب في روبلوكس وبالصدفة نزلته. لم أكن أعرف أنه من الدارك نت. سنلتقي قريبا. أبي، لدي أخبار سيئة. هذا الوحش الأزرق لدينا في المنزل، في المطبخ. لدينا في المطبخ؟ وماذا يحتاج؟ أعتقد أنه يريد الحاسوب الذي كنت ألعب عليه بالأمس. أخبريني، أين الجهاز الذي حملت عليه التطبيق المحظور؟ لا، لن أقول لك شيئا. أليسا، هل علينا الاتصال بالشرطة؟ لا يا أبي، علينا أولا أن نجد الجهاز. لقد أخبأته وسيكون من الصعب عليه إيجاده. لابد أن نجده قبله. حسنا، إذا لنذهب الآن. هيا لنذهب. أبي، لنتصرف بهدوء وبسرعة. أبي، بهدوء. الباب مفتوح. أليسا، أين حاسوب الألعاب؟ الجهاز موجود لدي في غرفتي تحت الوسادة. هيا بنا لنجده. هيا بنا. هيا بنا. أوه، إنه موجود في مكانه. ماذا علينا أن نفعل الآن؟ علي أن أمسح اللعبة، ووقتها وليس بحاجة إلى الجهاز. هيا إذا امسحيها بسرعة. لا أستطيع، البطارية انتهت والشاحن في المطبخ. اللعنة. حسنا، لنذهب إلى المطبخ ولكن بهدوء حاد.
أليسا اشحني. أليسا. حسنا، اللعنة، أين أليسا؟ أبي ساعدني. أليسا، هل أنت بخير؟ أنا بخير، ولكن جهاز ألعابي اختفى. لا عليك، لا تقلقي، سنشتري لك واحدا آخر. لقد نسيت الشاحن. ماذا أيها الأزرق؟ ميلانا، ماذا؟ هل أنت من ألقى ألعابنا هكذا؟ لا يا أليسا، أنا فقط لعبت في التليفون في لعبة أصدقاء قوس. نعم. هذا يعني أنهم أتوا إلينا وألقوا ألعابنا هكذا. نعم. حسنا يا ميلانا، هيا بنا نرتب غرفتنا ثم سنذهب لشرب الشاي. حسنا. ميلانا، كلامنا تحقق بالفعل. لقد أتى أصدقاء قوس قزح من اللعبة ولعبوا في ألعابنا ودميانا. أين أمي؟ لا أعرف، ولكنها بالتأكيد ليست في البيت. علينا الاتصال بها. نعم بالفعل. ألو يا أمي، لدينا مشكلة. ماذا حدث؟ اقتحم بيتنا وحوش لعبة روبلوكس، الوحش الأزرق والأخضر. حسنا، اهدأوا، لا داعي للذعر، سأكون في المنزل قريبا، اختبئوا في مكان ما. حسنا، سنفعل. ماذا بعد؟ أمنا قالت أن علينا الاختباء بهدوء. حسنا، سنختبئ بهدوء. هل أنتم بخير؟ يبقى الوضع هادئا. ماذا حدث؟ وكيف اقتحموا منزلنا؟ إنها ميلانا لعبت في لعبة روبلوكس ليلا، وهذا أدى إلى اقتحامهم لمنزلنا ولعبوا بألعابنا. حسنا، فهمت، ولكن ماذا يريدون؟ كنت أجمع المكعبات والبطاريات في اللعبة، ولكني غفلت إلى النوم ولم أنتهي منها. هذا يعني أنهم أتوا لهذه البطاريات والمكعبات؟ ربما كذلك. علينا أن نجد كل هذه الأشياء ونعطيها لهم. أين المكعبات؟ المكعبات موجودة هنا في الغرفة، ولكنهم لم يعثروا عليها. أليسا، أنت ابحثي عن المكعبات وأنا سأبحث عن البطاريات. حسنا.
وجدت البطاريات والوحش الأخضر أخذها مني. وماذا عن الأزرق؟ أليسا، هيا أعطيني المكعبات. لقد خرجوا بالفعل. رائع رائع. وماذا يفعل هذا هنا أيضا؟ إنه أنا بالأمس لعبت في بوبي بلاي تايم. ميلانا، انظري ماذا لدي. ما هذا؟ إنه إيسير الصداقة. إيسير الصداقة؟ نعم، عثرت عليه طويلا ولكني حصلت عليه للتو. وماذا سنفعل به؟ سنقوم بالاتصال بأصدقاء قوس قزح الأزرق وسوف نتحقق من مفعول هذا الشيء. رائع، لنجرب هذا بسرعة. ألو، هل أنتم أصدقاء قوس قزح الأزرق؟ أنتم بالفعل تروني عبر اتصال الفيديو. اسمع يا الوحش الأزرق، ما رأيك في أن تأتي إلينا وتلعب معنا؟ ماذا؟ هل تمزحون معي؟ ألا تعرفون أنني متوحش من لعبة روبلوكس؟ ونحن لا نخاف منك. حسنا أيها الأطفال، سآتي إليكم الآن. إنه أنهى المكالمة. أليسا، هل تعتقدين أننا سننجح بالأمر؟ إنني خائفة. نعم يا ميلانا، لا تقلقي. ومر بعض الوقت. أعتقد أن الأزرق أتى. هيا لنتحقق من الأمر ولا ننسى إيفير الصداقة. من هناك؟ إنه أنا. افتحوا الباب أيها الأطفال الأشقياء. أليسا، هل أنت متأكدة؟ نعم، لا تقلقي. لنفتح الباب. حسنا أيها الأطفال الأشقياء، هل قررتم أن تلعبوا وتمزحوا معي؟ الآن سوف أصطادكم وأعاقبكم. وما هذا إذن؟ ما الذي يحدث معي؟ مرحبا يا رفاق، هيا لنتصادق ونلعب. أصبح الوحش الأزرق طيبا. مرحى، لقد نجح الأمر. هيا تعال والعب معنا. هيا بنا لنلعب سويا. هيا يا رفاق، ماذا سوف نلعب؟ حسنا، ما هذا الصوت؟ إنه الكائن ذو الرأس الزمارة وعلينا أن نختبئ منه. كائن ذو الرأس الزمارة؟ لن أسمح لهذا الشيء أن يضايق أصدقائي. اختبئوا هنا وأنا سأتعامل معه. أليسا، من الجيد أنك دعوت الأزرق ليحمينا من هذا الوحش. أتمنى أن ينجح في التعامل مع رأس الزمارة.
مرحى انتهيتوا منه، لن يضايقكم بعد ذلك رأس الزمارة أبدا. مرحى لقد أنقذنا الأزرق من كائن ذو الرأس الزمارة. حسنا يا أصدقاء، هيا بنا لنتعارك. أقصد أن نلعب. ماذا؟ هيا يا أطفال لنلعب سويا. ميلانا، أعتقد أن مفعول إثير الصداقة سينتهي قريبا. أليس علينا أن نطرده خارج البيت قبل أن يفعل معنا شيئا؟ يا صديقنا، هيا تعال معنا. حسنا يا أصدقائي، هل بدأنا اللعب بالفعل؟ هيا تعال معنا، تعال. لقد بدأنا اللعب للتو، إلى أين نحن ذاهبون؟ اتبعنا، هيا تقدم. تعال معنا، هيا تقدم. هيا العب بعيدا عن هنا. أوه، لقد طردناه في الوقت المناسب، وإلا لقد كان تحول إلى وحش وأكلنا كلنا. افتحوا الأبواب أيها الأشقياء. حسنا يا رفاق، ضعوا إعجابا واشتركوا في قناتنا وشاركوا هذا الفيديو مع أصدقائكم. حسنا، إلى اللقاء. سنهرب قبل أن يلتهمنا هذا الوحش الأزرق.